يا السلام عليكم. تعالوا اليوم راح اشوفكم سوق السمك في كربلاء المقدسة، تابعونا وخلينا نشوف. شوف هنا العلوة تفتح الساعة 3 فجرا، تستمر حتى الصباح. هنا الأسماك وأنواعها، وأغلبها أسماك حية وحلوة ويعجبك بس تنظر لها وتباع. هنا الناس أو المشترية تجي تحضر مزاد الأسماك، وباع الأسماك الذهبية شقد جميلة. هنا هذا النوع من السمك يسمونه الغريبة، معروف بالعراق وكلش طيب وضخم كبير. هنا هاي أنواع الكارب، تقريبا 4 إلى 5 أنواع من مختلف المحافظات يجي الكربلاء المقدسة يبيعوا بالعلوة مالتهم. هنا هذا شوفوا الأسماك الصغيرة يجيبوها هم تبيعوها هنا بعد ما ينعلن المزاد وياخذ المشتري. هنا أني أخذت من هذا النوع مال السمك وجيت اتفقت على السعر والوزن وكملنا وعلى حسب الوصول. هنا المركبات الكبيرة اللي تنقل الأسماك من البحيرات أو الأنهر إلى علوة السمك في كربلاء المقدسة. أنا هذا الشاب تشوفه سيد حيدر من أهل الديوانية، وين ما أروح بالموكب ما يفكني وياي. هنا أنا من البصرة، معروف البصرة بالأسماك، اختاريت السمك والنوع الجيد واتفقنا. بعد ما اختارينا النوع الأخير واتفقنا عليه اشترينا وجبنا الولد هنا نظفنا اياه واخذناه للموكب حتى يكون جاهز للتوزيع.